ازيكم شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكون تمام. ده صوت عبد الرحمن زد ار اكس او زد ار. انا دلوقتي مش هعمل حاجة، بس يعني شايفين في العنوان اللي بيسأل ازاي صوتي، ده هو صوتي. تمام، يلا مع السلامة. ده بس الفيديو الوحيد أول مرة في الدراسة هعمله. بعد كده آخر مرة ده هو. بعدين هسحب تاني. أنا آسف يا جدعان، يا بنات، يعني اللي بيشوفني، أنا آسف والله، أنا آسف.